تراب على بطن الأحجار من الجوع وأطياف الرمل من الجوع، ثم يقول له هذا شبعان، يمكن ولا ما يمكن؟ شبعان بلا شفاء ما يمكن. طيب قدير بلا قدرة، إنسان مثلا ما يقدر يحرك جسمه، يمكن بالمعالجة والتعب الشديد يمسك القلم، وبالمساعدة في اليدين كلهم مع الرأس أيضا يكتب بسم الله الرحمن الرحيم. يقول هذا قدير؟ نقول قدير بلا قدرة أو ما يستطيع، ما يستطيع. هذه عقول المعتدلة. إنسان ميت آمن، نعم، يقول هذا حي ولا ما يمكن؟ ما يمكن. هم يقول يمكن، يقول حي بلا حياة، حي بلا حياة، قدير بلا قدرة، نعم، عليم بلا علم، سميع بلا سمع، وبصير بلا بصر، ومش على حد. تراب على بطن الأحجار من الجوع وأطياف الرمل من الجوع، ثم يقول له هذا شبعان، يمكن ولا ما يمكن؟ شبعان بلا شفاء ما يمكن. طيب قدير بلا قدرة، إنسان مثلا ما يقدر يحرك جسمه، يمكن بالمعالجة والتعب الشديد يمسك القلم، وبالمساعدة في اليدين كلهم مع الرأس أيضا يكتب بسم الله الرحمن الرحيم. نقول هذا قدير؟ نقول قدير بلا قدرة أو ما يستطيع، ما يستطيع. هذه عقول المعتدلة. إنسان ميت آمن، نعم، يقول هذا حي ولا ما يمكن؟ ما يمكن. هم يقول يمكن، يقول حي بلا حياة، حي بلا حياة، قدير بلا قدرة، نعم، عليم بلا علم، سميع بلا سمع، وبصير بلا بصر، ومش على حد. هذه عقول المعتزلة اللي يقولون أو يصفون أنفسهم بأنهم عقلاء. حتى إن بعض المتأخرين المعتزلين يقول لا يوجد من فرق الأمة أحد أقوى عقلا من المعتزلة، نعم، ولكن ظاهره ما يسمى العقل، لكن العقل يقل على الكلام. هذه الآن ما يمكن عليه. أنا أريد أن أكتب الأمثلة التي ذكرها المؤلف، أكتبها الأمثلة تبعه ولا لا؟ كم الأرض؟ من بعد الكتاب؟ من أحباب غيره؟ ما أحد من أحبابه؟ نعم. قد يأخذ نفس العدد هذا، قد يأخذ نفس العدد أو أقل أو أكثر، لكن معنى المفهوم الآن ما بين المفهوم ما بين. نعم. الرأي من الآن يعني الجذر، المادة اللي عندي اللي يجذر، والمساطة اللي عندي يخليه والقلب مثل، والذي يستعملها يعني. لأن العدد يعني عدد كلمات أو عدد جمل ما تسعد يعني، لأن الواحد ينكر هو بلا قوي كما الجمال ينكر. نعم. المقصود يمكن المؤلف ضرب أمثلة بأشياء اتفقت في الاسم بين الخالق والمخلوق وافترقت في المعنى. بكاتب أن يكون المؤلف ذكر أسماء وذكر صفات، عند الأسماء وذكر صفات، هذا المثال. لكن ما يعني لو رقمتوه على عددنا ذلك الرقم والأدنى هذا الإنجيل ما لنا الرقم ما صار إن فيها آخر درجة ما إن بالكفر، لكن رأيه إن شاء الله في المستقبل
نمشي على هذا ويحصل مناقشة الفصل ولا نعطيكم عمل كبير. ولا أنت لا تقول تساعدون؟ تساعدون على لأن حتى نعرف الناس في أحاديث من طريق التخريجة أصلي ولا نشوف إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كان مقدم مما يمكن الاجتهاد ويشبه بالأسنان كالمعتزل الذي يقول إنه حي حليم قدير ويمكن أن ينتقل بالحياة والعلم والقدرة قيل له لا فرق بين إثبات الأسماء وإثبات الصفات فإنك إن قلت إثبات الحياة والعلم والقدرة يقتضي تشريعا أو تجزيما لأن نجد في السائل مختصر الصفات إلى ما هو جسم قيل لك ولا نجد في السائل ما هو مسمى حي عليم قدير إلى ما هو جسم وإن نتيجة لكونك لم تجد في السائل إلى للجسم فأنت الأسماء أنت الأسماء بل وكل شيء أنك لا تجده في شائد إلا للجسم وكل ما يحتاج به ما نفع وتجد به من نفع العباد يحتاج به ما في الأسماء الحسنى كما كان جوابا لذلك كان جوابا لنفس الصفات وإن كان محصل من مخاطر من الجلال مخاطر الأسماء والصفات وقول الله أقول وهو موجود ولا حي ولا عليم ولا قدير بل هذه الأسماء لمخلوقاته إذ هي مجاز وأن إثبات ذلك لا يستلزم تشبيه بالموجود الحي العليم قيل له وكذلك إذا قلت ليس الموجود ولا حي ولا عليم ولا قدير كان ذلك تشبيها بالمعلومات وذلك حتى من تشبيه بالموجودات وإن قال أنت متى والإثبات إلى له فليلزمك تشبيه ما أجمع فيه النسيان من المجتمعات فإنه يمتنع أن يكون شيء موجودا معدوما أولا موجودا ولا معدوما ويمتنع أن يكون يثبت ذلك بالاجتماع الوجود والعدم أو الآيات والموت أو العلم والجهل أو يثبت بالنفي الوجود والعدم والنفي الحياة والموت والنفي العلم والجهل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ما جواب أهل الإثبات على الأشعري الذي يقول أنا أثبت ما أثبته بالعقل؟ الأشعري الذي يقول يثبت بعض الصفات وينفي بعضها ويقول أثبت ما أثبته بدلالة العقل على ذلك ونفيت ما نفيته لأن العقل لا يدل عليه. فما هو جواب أهل الإثبات الذين يثبتون كل الصفات على هذا الأشعري؟ لا تنظر للإثبات. أنا بنصحك بالراجع من أول مرة لا تقول بس ولا بالاختبار راجع لأن هذه من دراسة هذه مخاطرة ولا هي دراسة ونقول في العلم هو الاختبار هو التسويق من المراجع لأن هذه من أوضح ما يكون في الجواب والسؤال سؤال واضح والجواب عليها واضح من الإسلام.
وإذا في الآخر غير دليل معين. يعني إذا قلت إن العقل ما دل عليها ففي دليل آخر وهو السمع. والدليل السمعي ليس لا معارض له لا من دليل عقلي ولا من دليل سمعي. كان هذه إجزاء كان يقول الآن أي وهو السمع يعني الكتاب والسنة. وهذا الدليل السمعي ليس له معارض. يعني حتى الدليل السمعي مثلا إذا كان له معارض فإنه قد لا يكون دليلا، قد يكون هذا المعارض أقوى منه فلا يكون دليلا. فنحن نقول فيه دليل غير الدليل العقلي وهو الدليل السمعي الذي ليس له معارض لا من دليل عقلي ولا من دليل سمعي. واضح الآن؟ طيب الجواب الثاني يعني أن نثبت ما نفيت دلالة على العقل ودلالة العقل عليه، أن نثبت ما نفيت دلالة العقل عليه نثبته بالعقل. أي مثال على محبته ولا محبته ليش؟ وهو يمكن محبة الأشهر يقول مرة موجود نقول له إن إكرام الله بالطائعين دليل على محبته دليل على محبته طيب مثال آخر يدل على غضبه مثال ذلك الإحسان لعباده يدل على قوة رحمة الله. فأنت الآن صار عندنا جوابان. الجواب الأول أن نقول أن ما نفيت لا يدل عليه العقل إلا لا، لكن عدم الدليل المعين الذي تقول له العقل لا يلزم منه عدم المدلول، لأن المدلول أصله قد يكون له أدلة كثيرة فإذا انتفى واحد منها لم ينتفى الآخر. يعني يقول اللي نفيت وقلت أن العقل ما يدل عليه يمكن أن نثبته نحن بأي شيء بدلالة العقل والامتلاك كما سمعتم. طيب إذا كان المخاطب ممن ينكر الصفات ويقر بالأسماء كالمعتزلة ولو يقول إذا كان ينكر الصفات بعض دون بعض فلا يفعل. طيب كالمعتزلة يقول المؤلف المعتزلة اللي يقول إنه حي عليم قدير ويمكن أن يتصف بالحياة والعلم والقدرة. يقول الله حي لكن ما له حياة، قدير ما له قدرة، عليم وليس له علم. نقول له لا فرق بين إثبات الأسماء وإثبات الصفات. مش الفرق بين إنسان يثبت الأسماء ويثبت الصفات، لا فرق بينهم. نعم إن زعمت أن إثبات الصفات يستلزم التمثيل فإثبات الأسماء يستلزم التمثيل، وإن لم يستلزم إثبات الصفات الأسماء التمثيل فإن إثبات الصفات لا يستلزم التمثيل، لا فرق. نعم طيب عندما تقول عليم كلمة عليم اسم والعلم اسم أنزل أنا القدرة والقدير. القدرة الصفة والقدير نفس القادر.
أولا واضح؟ وعلى كل حال كلامه غير معقول، يعني ما يمكن يسمى قدير إلا من فيه قدر. فإنك إذا قلت إثبات الحياة والعلم والقدرة يقتضي تشريعا أو تقديما، لأن لا نجد من الشاهد لأننا لا نجد في الشاهد متصفا باختصاص إلا ما هو جزء. هذا الرجل يقول أن تجري ذات العلم والقدرة والحياة يستلزم التفسير. كيف ذلك؟ قال لأننا لا نجد في الشاهد، والمراد بالشاهد أن يشاهد، لا نجد فيه متصلا باختصاص إلا ما هو جزء. ما نجد مثلا متصلا باختصاص بصفة الحياة إلا ما هو جزء، ولا بصفة العلم إلا ما هو جزء، ولا بصفة القدرة إلا ما هو جزء. قالوا لا، عندما تقول مثلا هذا حي في حياة، تجد مثلا شيئا متصفا بحياة وهما بجسم ولا لا؟ ما في. كل شيء متصف بحياة لازم يكون جسم، كل شيء متصف بعلم لازم يكون جسم، كل شيء متصف بقدرة لازم يكون جسم، يعني عين قائمة. نعم. يقول قيل لك ولا نجد في الشاهد ما هو مسمى حي عليم قدير إلا ما هو جسم، أليس كذلك؟ فإذا كان إثبات حياة علم قدرة يستلزم جسما، فإثبات حي عليم قدير يستلزم جسما. فإن نفيت ما نفيت بكونك لم تجده في الشاهد إلا بجسم فانت الأسماء أيضا، أليس كذلك؟ لأننا لا نجد مسمى بحي وعليم وقدير وسميع وغفور إلا ما هو جسم، فانت الأسماء أيضا وكل شيء، يعني أيضا يكون لك كل شيء حتى الوجود، لأنك لا تجده في الشاهد إلا الجسم. وكل ما يحتج به من نفى الصفات يحتج به في الأسماء، أي يحتج به نافي الأسماء الجسم، فما كان جوابا لذلك كان جوابا لمثبت الصفات. يعني معنى ذلك إن كانت أيها المعتزلة تنفي الصفات تثبت الأسماء، كل من يحتج به من نفى الصفات كحجة الجسم مثلا يحتج به ما في الأسماء. أيضا يجي واحد فوق المعتزلة يقول ما فيه ولا اسم لله، لأن الاسم يستلزم الجسم، أليس كذلك؟ إذا كان المعتزل يقدر يجاوز من نفى الجسم، فإن الذي يثبت الصفات يقدر يجاوز المعتزل أيضا. ولهذا قال فما كان جوابا لذلك كان جوابا لمثبت الصفات. يعني أن المعتزل لو جاء في فوق يصير يسوي اللي هو المعتزلين ينفي الأسماء، فالمعتزلين يجاوبوا يقولون أنا أستحق أن نفيت الصفات لأني لا أجد الشاهد متصفا بها إلا ما هو جسم، ولا لا؟ فإذا أجابهم المعتزلي بشيء فإن مثبت الصفات يجيبون المعتزلي الذي ينكر الصفات بمثل ما أجاب به نافي الأسماء. والمهم أن من أثبت الصفات الأسماء لزمه أن يثبت الصفات، ولا لا؟ فإن نفى الصفات وأقر بالأسماء تناقض. نعم. وإذا كان المخاطب من الغلاة
من الغلاة نفاة الأسماء والصفات، وقال لا أقول هو موجود ولا حي ولا عليم ولا قدير، بل هذه الأسماء لمخلوقاته، إذ هي مجاز، لأن إثبات ذلك يستلزم التشبيه بالموجود الحي العليم. هذا اللي يقوله من؟ هذا فوق المعتزلة، يعني غلاة أسد والعياذ بالله من المعتزلة يقول نحن نثبت الثلاث، ليس الصفات فقط، ولا أقول إنه حي ولا عليم ولا قدير ولا موجود، لأني لا أشاهد شيئا يتصف بهذا إلا ما هو جسم، فيجب علي أن ينكره. هذا في الحقيقة أحسن من المعتزلة من وجه، لأن المعتزلة متناقض، يثبت شيء وينفي نظيره، وهذا رجل ينكر الجميع، يعني هذا من حيث الاضطراب أحسن من المعتزلة لأنه طرد القاعدة. ومع ذلك فله جواب، قيل له كذلك إذا قلت ليس بموجود ولا حي ولا عليم ولا قدير كان ذلك تشبيها بالمعلومات، وذلك أقبح من التشبيه بالموجودات. صح ولا لا؟ إذا قلت إن الله ليس حيا فاتخذ بالمعلوم، ليس موجودا فاتخذ بالمعلوم، ليس قديرا فاتخذ بالعاجز، ليس سميعا فاتخذ بالأصل، ولا لا؟ طيب التشبيه بهذا بالمعلوم أقبح من التشبيه بالموجود، لأن الموجود له كيان وله ذات وله حس، لكن المعدوم لا يستوي الحي والميت ولا الموجود والمعدوم، أليس كذلك؟ فإذا اللي ينفي الأسماء والصفات يقول لا أقول إن الله حي ولا عليم ولا قدير ولا موجود إلى آخره، يقول إذا أنت شبهت ربك بأي شيء؟ بالمعدومات، وتشبيهه بالمعدومات أقبح من تشبيهه بالموجودات. نقول نعم. هذه نقول من جهة الصرف، من جهة الصرف هذا أقرب من المعتزلة. نعم. أقرأ يعني. طيب هذا صحيح، لكن دائما يفضل مثل هذا خير من هذا ولا كله شر، يعني معنى الخيرية هنا أهلا. طيب نقول فإن قال أنا أنفي النفي والإثبات، أنفي النفي والإثبات، وأنا مرت علينا هذا، يعني تقول أقول لا موجود ولا معدوم ولا حي ولا ميت ولا عالم ولا جاهل، أنفي الإثبات وأنفي النفي. قيل له فيلزمك التشبيه بما اجتمع فيه النقيضان من الممتنعات، وغير مرحلة من هذا، لأن الجمع بين النقيضين ممتنع، يعني يمكن يكون شيء لا موجود ولا معدوم ما يجوز، لكن إنه موجود ولا معدوم، لا عالم ولا جاهل، لا حي ولا ميت ما يجوز. فإذا إذا نفى الإثبات والنفي شبهه بالممتنعات أعظم. المعتزلة نفى التشبيه بالموجودات، واللي بعده نفى التشبيه، نعم المعتزلة لا أثبت الأسماء ونفى الصفات، اللي بعده الغالي نفى التشبيه بالموجودات لكنه أشبهه بالمعدومات. فإذا ارتقى وقال أنفي النفي والإثبات قلنا له أيضا شبهته بالممتنعات،
أشد. فإنه يمتنع أن يكون الشيء موجودا معدوما ولا موجودا ولا معدوما، ويمتنع أن يوصف بذلك فإنه يمتنع أن يكون الشيء موجودا معدوما. صحيح؟ فهمتكم؟ ولا موجودا أو لا موجودا ولا معدوما. الأول الإثبات، والثاني لا موجود ولا معدوما النفي. ويمتنع أن يوصف ذلك بعد بالاجتماع، ويمتنع أن يوصف ذلك يعني الشيء بالذات، ويمتنع أن يكون يوصف ذلك يمتنع أن يكون يوصف ذلك باجتماع الوجود والعدم، أو الحياة والموت، أو العلم والجهل، أو يوصف بنفي الوجود والعدم ونفي الحياة والموت ونفي العلم والجهل. أظن هذا واضح، لكن هذا الله لأجل التثبيت في الجنة. الحاصل الآن الجمع بين النقيضين ممتنع، ورفع النقيضين ممتنع أيضا. فإن قلت الضمير يعود على من؟ يعني إن قلت أيها الناس بالوجود والعدم إنما يمتنع نفي النقيضين عما يكون قابلا لهما، وهذان يتقابلان تقابل العدم والملكة لا تقابل السلب والإيجاب، فإن الجدار لا يقال له أعمى ولا بصير ولا حي ولا ميت إذ ليس لهما تقابل. لا ما يفعل هذا الإشكال، إذ ليس بقابل له. انتبهوا لهذه المسألة الأخيرة لأنها مهمة. إن سبق لنا أن الجمع بين النقيضين ممتنع، وأن رفع النقيضين ممتنع، وهذا فيما إذا كان تقابلهما تقابل نفي وإثبات، فإنهما لا يرتفعان ولا يجتمعان. لكن إذا كان تقابلهما تقابل عدم وملكة، بمعنى أن الشيء هل يقبل هذا الاتصال، هل يقبل الاتصال فيهما أو لا يقبل، فإنه يجوز رفعهما أما لا يمكن أن يكون قابلا لهما. يجوز رفعهما أي النقيضان أو النقيضين عما ليس بقابل لهما. مثال ذلك الجدار مثلا، قلنا قبل قليل العلم والجهل متناقضان، لا يرتفعان ولا يجتمعان، ولا شك في هذا بما يمكن أن يكون قابلا له. لكن الشيء الذي لا يقبل النقيضين يمكن أن يرفع عنه النقيضين. مثال ذلك مثلا الجدار يمكن أن تقول لا عالم ولا جاهل، يمكن ولا ما يمكن؟ الآن طلبت عنه النقيضين، وأنت قلت إن ارتفاع النقيضين لا يمكن، فكيف أمكن هنا أن نرفع النقيضين وهما العلم والجهل عن الجدار؟ نقول نعم أمكن، لأن تقابلهما بالنسبة للجدار تقابل العدم والملك، بمعنى لا تقابل السلب والإيجاب، بمعنى أنهما معدومان بالنسبة
بالانجذاب لأنه ليس بقابل لهما، والملكة بمعنى القبول، يعني ليس بقابل لهما، يجوز رفع النقيضين عما ليس بقابل لهما. طبعا ليس هذا في كل نقيضين، لأنك لو تقول الجدار لا موجود ولا معدوم يصح ولا لا؟ ما يصح، لأن الوجود والعدم، الجدار قابل للوجود والعدم، لكن صحيح الصفات اللي ما هي من الجدران ولا مما يقبلها الجدار ممكن ترفعها عنه. يمكن تقول والله عندي جدار له يسمع ولا يبصر، صح ولا لا؟ لكن أنا تقول للناس عندي جدار لا يسمع ولا يبصر، أن يقولوا هم أيضا أنت لا تسمع ولا تبصر، لأن كلنا يعرف أن الجدار لا يسمع ولا يبصر. لو تقول عندي جدار له حي ولا ميت، نعم، يصلح ولا ما يصلح؟ لا، باعتبار العقد يعني عقليا، لا باعتبار العادة والعرف. العادة والعرف ما يندرج العادة والعرف تخاطب بمثل هذا، لكن عقليا يقول الله إصدار له بعقل، نعم، ليس حيا ولا ميتا، يمكن هذا. لكن لماذا ارتفع عنه النقيضان؟ لماذا يا جماعة؟ لأنه غير قابل لهما. بالك يجي واحد من الشياطين يقول أنا نفيت عن الله النفي والإثبات لأنه غير قابل. شوف جواب الشيخ عليه، قيل لك أولا هذا لا يصح في الوجود والعدم، صحيح، مسألة الوجود والعدم لا تصح بأي شيء. هل يمكن لأي شيء من الأشياء يكون غير قابل للوجود والعدم؟ هذه يا جماعة، هل يمكن لأي شيء من الأشياء يكون غير قابل للوجود والعدم؟ لأن كل شيء إما موجود أو معدوم. هل يمكن لكل شيء أن لا يكون قابلا للسمع والبصر؟ بعض الأشياء ليس بقابل أن يوصف بالسمع ولا بالبصر، مثل أي شيء كالجمادات، الجدار من الشيخ، الجدار ممكن نقول لا يسمع ولا يبصر وليس أعمى ولا أعمى، أليس كذلك؟ لماذا؟ لأنه ليس من شأنه ولا من ملكته أن يكون موصوفا بهذه الصفات، عرف أن نقيضين عنه ممكن. لكن بالنسبة للوجود والعدم يمكن هذا بالجدار أو غير الجدار لا يمكن. اعتبار ابن سماحة لا يقولون والله ما يقولون. الآن الرجل هذا يقول إنما يمتنع في النقيضين عما يكون قابلا لهما، أما ما ليس بقابل لهما فإنه يمكن أن ينفي النقيضان عنه. الآن تلين لذلك واضح؟ الآن بنعود لأجنبي عليه الجواب. إذا قال هذا القائل أنا أقول لا موجود ولا معدوم ولا حي ولا ميت ولا عالم ولا جاهل إلى آخره، هذا بالنسبة لله، وقلنا له إن نفي النقيضين ممتنع عقلا، فأجابنا هو بقوله فأجابنا بقوله إنما يمتنع نفي النقيضين يعني عما كان قابلا لهما، أما إذا لم يكن قابلا لهما فإنه يصح أن ينفى عنه النقيضان. أرجو أن تمثلوا لي بما لم يكن قابلا لهما. الجدار ليس قابلا للوصف بالجهل أو بالعلم، ويجوز أن نقول هذا الجدار لا عالم ولا جاهل، صح ولا لا؟ هذا الرجل الآن اللي ينكر أن الله موجود ولا موجود يقول هذا اللي ممتنع بالنسبة لما يكون قابل لهما، وأنا أقول إن الله لا يقبل أن يوصف بالجهل وبالعلم وبالحياة وبالموت، ليس قابل لهما. الشيخ يقول
قلنا لك أولا هذا لا يصح في الوجود والعدم، فإنهما متقابلان تقابل السلب والإيجاب باتفاق العقلاء، فيلزم من رفع أحدهما مش يلزم وجود الآخر. واضح بمعنى فصار هذا الرجل اللي يقول أنا أقول إن الله لا موجود ولا معدوم، لا موجود ولا معدوم، لا موجود ولا معدوم، هذا يقول إن الله لا موجود ولا معدوم، لا أصفه بالوجود ولا العدم، وجمال ما يمكن لا تصفه بالوجود ولا العدم، فالله يمكن لأن الوجود والعدم نقيضان لا يرتفعان بالنسبة لما يكون قابل له، وأما الله فلا يستقابل له. كيف يقول الجواب على هذا بالنسبة للوجود والعدم لا يصح، لأن كل شيء قابل للوجود والعدم، كل شيء. صحيح بالنسبة للعلم والجهل ما في شيء قابل للعلم والجهل، لكن بالنسبة للوجود والعدم كل شيء قابل للوجود والعدم، كل شيء يمكن أن نصفه بأنه موجود، وكل شيء يمكن أن نصفه بأنه معدوم. إذن تقابل العدم والوجود تقابل سلب وإيجاب، وليس تقابل عدم وملكة. ليس تقابل عدم وملكة، الملكة بمعنى القبول، والعدم عدم القبول. نعم، ولهذا يقول مثلا هذا الرجل متخلق بالأخلاق الحسنة، هل هو ملكة فيه ولا تخلق؟ نعم، يعني هذا معناه الملكة، معناها قبول الشيء وكونه لازما. نعم. يقول المؤلف فإنهما متقابلان تقابل السلب والإيجاب باتفاق العقلاء، فيلزم من رفع أحدهما ثبوت الآخر. وأما ما ذكرته من الحياة والموت والعلم والجهل فهذا اصطلاح اصطلحت عليه المتصوفة المشائين، والاصطلاحات اللفظية ليست دليلا على الحقائق العقلية لا عندي أنا على الحقائق، على الحقائق العقلية. وقد قال الله تعالى والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون، فسمى الجماد ميتا، وهذا مشهور في لغة العرب وغيرهم. هذه الانتباه الآن قال هذا الرجل نجيب في أجوبة من أن نقول إنما ذكرت من ارتفاع النقيضين لا يمكن أن يقبل منه بالنسبة للوجود والعدم، لأن تقابل الوجود والعدم تقابل سلب وإيجاب باتفاق العقلاء. إذا قال أتنازل لكم بالنسبة للوجود والعدم، ترى هم تنازلون لكن يبين بالتنازل، ولكن نقول لكم الحياة والموت لا أصف الله بأنه حي ولا بأنه موت، يثبت بأن الحياة والموت إنما يمتنع ارتفاعهما بالنسبة لما يقبل الحياة والموت، وأما بالنسبة لما لا يقبل فيجوز أن يرفعهما جميعا. الجدار يمكن أقول لا حي ولا ميت، الجدار يمكن أقول لا حي ولا ميت. إذن الله سبحانه وتعالى نقول لا حي ولا ميت، لا عالم ولا جاهل. كيف ترضى عنه النقيضين؟ قال نعم، لأن النقيضين هنا إنما هو إن تقابلهما تقابل عدم وملكة وليس سلبا وإيجابا. قال المؤلف رد عليه إنما ذكرت من الحياة والموت والعلم والجهل اصطلاح اصطلحت عليه المتصوفة المشائين. كلمة المشائين أكون عنها لأن ما أدري ايش معناها. والاصطلاحات العقلية ليست اللفظية
ليست دليلا على الحقائق العقلية. يعني كونهم يصطلحون ويقولون ما يصل في الحياة والموت إلا من له إحساس، هذا اصطلاح متفلسف. اللي له إحساس هو اللي قال حي وميت، واللي ما له إحساس ما يقال حي وميت. يقول شيخ الإسلام إن هذا اصطلاح للمتفلسفة، والاصطلاحات اللفظية لا تغير الحقائق العقلية، وليست دليلا تتغير به الحقائق العقلية. والدليل على أن هذا الاصطلاح ليس بصحيح بالدليل انظر إلى قول الله تعالى: والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون، أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون. وصف الله هذه الأصنام بأنها أموات غير أحياء. وهذه الأصنام من المتخذة؟ من الجمال، أشجار وأحجار ينحتونها ويعبدونها. وصفها الله تعالى بأنها إيش؟ أموات. المتفلسفة يمنعون هذا الوصف، ما يمكن تقول للصنم الجمال إنه ميت وليس بحي، بل تقول لا حي ولا ميت. فهل نحن نأخذ باصطلاحهم أو نأخذ بالحقائق العقلية التي دل عليها الشرع؟ طبعا نأخذ بالحقائق العقلية. والله تعالى وصف هذه الأصنام بأنها أموات، مع أنها غير قابلة للحياة والموت، لكن لعدم جدواها صارت أمواتا. وسمى الله الجماد ميتا، وهذا مشهور في لغة العرب وغيرها. انتهى من هذا الجواب. نعم. في ذلك العدم أن الشيء يعدم في هذا الوقت، والملك هو القبول. يعني يكون تقابل الجهل والعلم، تقابل عدم وملك، بمعنى أنه يمكن أن يرتفع. مو معنى أنه إذا طلب أحدهما لازم يثبت الآخر، لأن المتقابلان تقابل السلب والإيجاب، لازم إذا طلب أحدهما ثبت الآخر بدون. لكن المتقابلان تقابل العدم والملكات، بمعنى أن هذا ليس قابلا لهذا الشيء. إذا كان ليس قابلا للجهل ولا للعلم يجوز أن نرفعهما ولا لا؟ يجوز أن نرفعهما. ليش؟ لأنه ليس من ملك في هذا الشيء أن يكون عالما أو جاهلا، فهو غير قابل لكونه عالما أو جاهلا. فلذلك نقول إنه يمكن ارتفاع هذين النقيضين عنه، لأن تقابلهما بالنسبة لهذا الشيء تقابل عدم وملك. واضح؟ فإذا الآن نشرح الوجه الأول أن نقول له بالنسبة للوجود والعدم الذي نفيتهما عن الله، هذا لا يمكن الخلاص منه. لماذا؟ لأن تقابل الوجود والعدم مش تقابلهما سلب وإيجاب، بمعنى إن سلب أحدهما لازم ثبوت الآخر. نعم. هب أن الحياة والموت تقابلهما تقابل عدم وملك، بمعنى أن هذا الشيء يعدم فيه الحياة والموت ولا يملكهما، لا يقبلهما. لكن هذا الاصطلاح بالنسبة إلى كون الحياة والموت لا يقبلها إلا ما كان حساسا، هذا الاصطلاح ما هي؟ اصطلاح متفلسف، لا هو حقيقة عقلية. والحقيقة العقلية ما دل عليه القرآن، وهو أن الجماد يوصف بأنه ميت غير حي. هذا ما هو. اللي عندي على الحقائق العلمية
العقلية عندنا أعم وأنا ليس كلام على العدوية على الصفات العقلية لا نفيا ولا إثباتا، واللي عندكم باعتبار من هذا الزمن بالنفي يصح لأن الكلام بالنفي فقط. ويقال ثانيا ويقال لك ثانيا كما لا يقبل اتصاف الحياة والموت والأعمى والبصر ونحو ذلك من المتقابلات أنقص مما يقبل ذلك. هذا أيضا واضح جدا. نقول إذا كنت تقول إننا أرفع الناقضين عن الله لأنه غير قادم لهما، نقول لك ما لا يقبل ذلك أنقص مما يقبله وعلم فيه. الذي لا يقبل هذا الشيء وليس من شأنه أن يكون متصفا بهذا الشيء هو أنقص مما يكون من شأنه الاتصاف به ولكنه لا يتصف به بعلة. أرجو انتباه يا جماعة. يقول مالك لا تخلنا نبينها سبب. يقال لك ما لا يقبل الاتصاف بالحياة والموت والعمى والبصر ونحو ذلك من المتقابلات أنقص مما يقبل ذلك وإن كان معدوما فيه. الشيء اللي ما يصح أن نقول له إنه حي ولا ميت ولا أعمى ومبصر ولا أصم وسميع ولا عالم ولا جاهل، اللي ما يصح أن نقول في ذلك أي أنقص أو الذي يصح أن نقول في ذلك الجماد الذي لا يقبل واحدا منهما. فهؤلاء الأعمى وإن كان مبصر أكمل حالا من الجدار الذي لا يقبل العمى ولا البصر. فهؤلاء الذي يكون بشرط الله بالجدار الذي ليس من ملكته السمع والبصر مجدلا أنت الآن شبهت الله بما هو أنقص، لأن الذي لا يقبل السمع والبصر أنقص من الذي يمكن أن يقبل السمع والبصر ولكن ليس له بصر. طيب نمشي. فأنت فررت من تشبيهه بالحيوانات القابلة لصفات الكمال ووصفته بصفات الجمادات التي لا تقبل ذلك. ما خلق الجامدات والجمادات التي لا تقبل ذلك. أليس كذلك؟ الآن يقول الآن شبهت الله بالجمال الذي لا يقبل أن يكون بصيرا، وفررت من تشبيهه بالأعمى الذي يقبل أن يكون بصيرا، لأن الحيوان الذي يقبل السمع والبصر خير وأكمل من جماد لا يقبل البصر ولا يمكن أن يتصف بالبصر وليس من شأنه وحقيقته أن يكون متصفا بالبصر. فتبين الآن والله أنه وإن فر كل ما فر إلى شيء وجده مسدودا، كل ما فر المعطل إلى شيء وجده مسدودا. وأرجو يا جماعة أنكم كنتم معي، لأن هذه أدلة عقلية وليست تنفعكم بالنسبة للمعتزلة والأشاعرة حتى. يعني يجب الآن يجادلون في الله، الآن في ناس شيوعيين يجادلون في الله. نعم، فهذه الأدلة العقلية يتمكنون بها ووصفتها أن تردوا على هؤلاء بأدلة عقلية. وأظن أن هذه الأدلة غريبة عليكم، يمكن ما قرأتوها في الثانوي أو ما قبله، فعلى هذا لابد إنكم تدركونه وأنا أنصحكم بإدراكها. لا تقولوا والله هذا صعب نحن فاهمينه، حاولوا أن تفهموا بالدرس أو بعده، لأن هذه مفيدة جدا للإنسان. وأنا أخشى أن يكون هذا الزمن زمن مناظرات بين أهل التوحيد وأهل الجهل، فلهذا يجب أننا نعتني بهذه الأدلة العقلية، لأن والله أدلة ممتازة
ممتازة جدا. نعم. الحاصل الآن نقول لهذا الرجل المرة الثانية، نقول له: أنت إذا قلت إن الله لا يقبل السمع والبصر ولا العلم والجهل ولا الحياة والموت فرارا من تشبيه في الموجودات التي تتصف بها، قلنا لك الآن أنت شبهته بإيش؟ شبهته باللي ما يقبل هذا الشيء إطلاقا، والذي ليس من شأنه أن يسمع ويبصر وليس من شأنه أن يعلم، وتشبيهك إياه بهذا أشد تنقيصا من تشبيهه بجماد أو بجسم يسمع ويبصر ويقبل ذلك. أظن إن شاء الله واضح. طيب نمشي. وأيضا نعم لا أنقص من الحيوان ولا يقول عن الله هذا أنقص. لا مثلا هذا الرجل اللي ينفي يقول أنا ما أقول الله ليس بسميع ولا بصير. نعم ليس ببصير ولا أعمى طبعا، ينفي البصر وضده اللي هو العمى. يقول لأني شبهت بالبصير شبهت بمن؟ بالإنسان مثلا، شبهت بالإنسان. طيب نقول ما يمكن تصف الله بأنه ليس أعمى ولا مبصر، ما يمكن، متناقض. قال هذا ما يمكن صحيح بالنسبة للإنسان، ما يمكن يكون الإنسان ليس أعمى ولا مبصر، لأنه ما من إنسان إلا أعمى أو مبصر. لكن إذا قلت للجدار ليس أعمى ولا مبصر فهذا صحيح، لأن الجدار ليس قابل للسمع للبصر والعمل. يقول أنت إذا قلت إن الله ليس ببصير ولا أعمى شبهته بإيه؟ بالجدار ولا بالإنسان؟ شبهته بالجدار، يعني تقول إن الله ما يقبل أن يكون سميع أن يكون بصيرا أعمى، ما يقبل. فشبهته بالجمال. أيما أكمل أن تشبهه بالجمال الذي ليس من شأنه أن يكون بصيرا ولا يقبل البصر، أو بالإنسان الذي من شأنه أن يكون بصيرا؟ بالإنسان أهون وأكمل، مع أنه ليس مشبها بالإنسان، لكن على نريد أن نتنزل معه. واضح؟ يصير معنا قوله ما لا يقبل الاتصاف، يعني هذا الذي أنتم يلزم على قولكم أن تشبهوا الله بشيء لا يقبل الاتصاف بالسمع ولا البصر ولا العمى ولا الصمت، لأنه لا يقبله، ليست من شأنه، وهذا أنقص بالنسبة لله. والمعنى الوجود والعدم أعظم اختلافا من البعض الوجود والعدم، بل والاجتماع الوجود والعدم، ونفيهما جميعا فما نفيت عنه قبول الوجود والعدم كان أعظم امتناعا مما نفيت عنه الوجود والعدم. وإذا كان هذا ممتنعا بصلاة الوجود فذاك أعظم امتناعا، فجعلت الوجود الواجب الذي لا يقبل العدم هو أعظم الامتناعات، وهذا غاية التناقض والمفاسد. وهؤلاء الباطل يقولون من يصدق برفع النقيضين الوجود والعدم، برفع النقيضين الوجود والعدم ورفعهما كجمعهما، ومن يقول لا أثبت واحدا منهما فامتناعه عن إثبات أحدهما في نفس الأمر لا يمنع تحقق واحد منهما. هذا يمكن وهذا غير تناقض الإثبات. وهذا غاية التناقض والإثبات. عندنا وقيل له أيضا
سياق المسلمين في بعض الأحيان. كان اللي عندك كان عندي طيب لا ما عندي بعد هذا، وهذا يتبين بالأصل الثاني وهو أن القائل كيف يقول يا ظالم صح. وإنما هو في نفس الأمر لا يمنع تحقق واحد منهما في نفس الأمر، وإنما هو كجهل الجاهل والسكوت الثابت الذي لا يعبر عن الحقائق. وإذا كان ما لا يقبل الوجود ولا العدم أمر امتناعا مما يقدر قبوله لهما مع نفسهما عنه، فما يقدر لا يقبل الحياة ولا الموت ولا العلم ولا الجهل ولا القدرة ولا العجز ولا الكلام ولا الخلق ولا العمى ولا البصر ولا السمع ولا الصنم، أقرب إلى المعلوم الممتنع مما يقدر قابلا لهما أو يقدر قابلا له مما يقدر قابلا لهما مع نفسهما عنه، وحينئذ فنفيهما مع كونه قابلا لهما أقرب إلى الوجود والممكن أقرب الوجود وحينئذ فنفيهما مع كونه قابلا لهما أقرب إلى الوجود والممكن. وما جاز لواجب الوجود قابلا وجب له بعدم توقف صفاته على غيره، فإذا جاز القبول وجب، وإذا جاز وجود القبول وجب. فقد كتب هذا في موضع آخر وبين وجوب اتصافه بصفات الكمال التي لا يختصها بوجه من الوجوه. وقيل لهم أيضا اتفاق المسميين في بعض الأسماء والصفات ليس هو التشبيه والتمثيل الذين تحت الأدلة السمعيات والعقليات، وإنما نفت ما يستلزم اشتراكهما فيما يختص به الخالق مما يختص بوجوده أو زواجه أو امتناعه، فلا يجوز أن يشركه فيه مخلوق ولا يشركه مخلوق في شيء من خصائصه سبحانه وتعالى. وأما ما نفيته فهو ثابت في الشرع والعقل وتسمية كذلك تشبيها وتسليما كونهم على الجهال الذين يظنون أن كل ما سماه مسمى بهذا الاسم يجب نفسه، ولو كان هذا لكان كل مبطل يسمي الحق بأسماء يذكر عنها بعض الناس ليكذب الناس بالحق المعلوم السمع والعقل. وبهذه الطريقة أفسدت الملاحدة على قواعد الناس عقلهم ودينهم حتى يخلصوا إلى أعظم الكفر والجمال وأبلغ الغي والضلال. وإن قال إثبات الصفات إثبات العلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. تقدم لنا أنه إذا كان المخاطب من الغلاة الذين ينفون الأسماء والصفات، فما هو جوابنا عليه؟ إذا كان الإنسان مخاطب من الغلاة الذين ينفون الأسماء والصفات جميعا، ما فهمت الآن فيما سبق
في ناس ينكرون بعض الصفات ويثبتون بعض مع إقرارهم بالأسماء، لا مع إقرارهم بالأسماء مثل الأشعرية، وناس يقرون بالأسماء وينكرون الصفات. كل هؤلاء سبق شرحهم وكذلك مناقشتهم من ثلاثة. في ناس ينكرون الأسماء والصفات جميعا كما يجاوبون عليه إذا كان مخاطب من الذين ينكرون الأسماء والصفات. هم إذا نقول اسم الصفات يقولون إن الله لا موجود ولا موجود، نعم، ولا حي ولا ملك ولا عالم ولا قادر ولا عاجز، وهكذا. لماذا نقول له؟ شلون؟ لا قبل هذا كان واحد يقول إن الله لا موجود ولا معدوم ولا حي ولا ميت ولا قادر ولا عاجز ولا عالم ولا جاهل، مثل يقول هذا يقول أنتم الآن هل من هذه رفعتم النقيضين ولا ورفع النقيضين ممتنع غاية الامتناع. إذا قلت مثلا ليس عالما ولا جاهلا ولا حي ولا ميت ولا معلوما ولا معدوما ولا موجودا فقد سلبتم عنه النقيضين، وطلب النقيضين ممتنع كما أن اجتماع النقيضين ممتنع. فالآن أنتم شبهتموه بأي شيء؟ بالممتنع مو بالمعلوم فقط، فهو بالممتنع غاية الامتناع، يعني جعلوا واجب الوجود والله واجب الوجود جعلوه ممتنع غاية الامتناع. واضح؟ طيب إذا قالوا مثلا هذا الذي قلتم إنه من باب رفع النقيضين أو سلب النقيضين إنما يكون فيما يقبل ذلك الشيء، أما ما لا يقبل النقيضين فإنه يجوز سلبهما عنه لأن يجوز عدم الملكة. السؤال هم يقولون سلب النقيضين ممتنع أما يكون قابلا لهما، أما ما لا يكون قابلا لهما فإن سلبهما عنه ليس بممتنع. ما في شيء مرتبط قبل هذه هم قالوا ممكن يعني وصف مرة هذا الشيء معنى هذا الشيء ما يمكن يوجد، لا يوجد ولا يوجد. أنتم فاهمين هذا الآن؟ طيب كلنا فإذا أنتم تشتغلوا لأنه لا حي ولا ميت ولا حي ولا ميت شدة بجمع ذلك وهنا أفضل. طيب في مرة قبل هذا نعم هذه نقطة مهمة. نقول لهم هب أن العلم والجهل والحياة والموت مثلا
إنما يمتنع سلبهما عما يكون قابلا لهما، وأما سلبهما عما لا يكون قابلا فهو منكر. نعم، يعني هذا ما قلنا وافقناهم على ذلك، وقلنا إن تقابل الحياة والموت والعلم والجهل من باب تقابل العدم والملك، لكن الوجود والعدم تقابلهما تقابل قلب وإيجاب اتفاق العقل في كل شيء. يعني حتى الذي ما يقبل الحياة أو ما يقبل السمع أو ما يقبل العلم لا بد أن يقبل الوجود أو العدم، لا بد أن يقبل الوجود. فأنتم الآن تقولون إن الله لا نصفه ولا نقول موجود ولا معدوم، فقد سلكتم عنه أن في غير متقابلين تقابل السلب والإيجاب، وهذا ممكن. هذا واحد. هنا والموت الثلاثة. يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا، أموات ووافق الجماعة. طيب هذا الثالث نقول إذا كنتم تقولون إن الله لا يقبل السمع والبصر مثلا ولا ضدهما، فهذا أقبح مما يقبلهما، لأنهم وصفوه بما لا يقبل الصفات الثانية، وهذا أقبح. إذا ما نجيبهم بثلاثة أسئلة. نجيبهم بثلاثة أسئلة. أولا نقول هل أن العلم والجهل لا يمتنع سلبهما إلا أن كان قابلا لهما، ولكن ما رأيكم بالوجود والعدم؟ الوجود والعدم أنتم سلبتم الوجود والعدم عن الله، فقلتم لا موجود ولا معدوم، وهذا شيء بعيد. هذا شيء لأن تقابل الوجود والعدم تقابل سلب وإيجاب، هما متقابلان ولا لا؟ هذا وجود ولا عدم، سلب وإيجاب، بمعنى أنه إذا سلب أحدهما لازم وجود الآخر، هذا معنى سلب وإيجاب. إذا أنتم الآن وصفتم الله تعالى بشيء ممتنع ولا ممكن؟ ممتنع، لأن كون لا موجود ولا معدوم لا يصح، هذا لا في الذي يقبل ولا في الذي لا يقبل. هذه واحدة. الشيء الثاني أن قولكم إن تقابل الحياة والموت من باب العدم والملكة هذا اصطلاح فلسفي ليس حقيقيا، بدليل أن الله سبحانه وتعالى وصف الجمال بالحياة والموت، فقال أموات غير أحياء في الأوثان بجمال. الشيء الثالث أنكم إذا قلت إنه لا يمكن أن تكون ذات الله قابلة في هذا الشيء فقد تستهزموها بما هو أقبح مما يمكن أن يقبل الكمال، لأن الرجل الأعمى الذي لا يبصر خير من الجدار الذي لا يمكن أن يلحق بعمل ولا بصر، ولا لأن الرجل الأعمى قابل لأن يكون بصيرا ويتصف بصفات الكمال، والجدار ليس قابلا أن يكون بصيرا ويتصف بصفات الكمال. فأنتم الآن تستخدم الله تعالى بما هو أنقص، حيث زعمتم أن الصفات غير هذه التي وصف الله بها إطلاقا،
وعلى كل حال هذه وجوه ثلاثة. نبدأ الآن في المؤلف ويقال نعم وأيضا كما لا يقبل الوجود والعدم أعظم امتناعا من القابل للوجود والعدم. الحقيقة أن كلام المؤلف رحمه الله فيه شيء من الإشكال أو النظر. لا يوجد شيء لا يقبل الوجود والعدم، لكن هذا على فرض أن يقدر هؤلاء ذهنا بأن شيئا لا يوجد لا يقبل الوجود والعدم، وإلا فما من شيء إلا ويقبل الوجود والعدم. كل شيء فهو إما موجود أو معدوم، سواء كان عينا أم صفة. فقول المؤلف ما لا يقبل الوجود والعدم أعظم امتناعا من قابل الوجود والعدم، المعنى إنكم أنتم إذا قلت إن الله سبحانه وتعالى لا يقبل أن يقال موجود ولا يقبل أن يقال معدوم، أيه أعظم امتناع من أن يكون قابلا لهما ولكنهما لم يجتمعا؟ الجواب أن ما لا يقبل فهو أعظم امتناعا، لأن ما لا يقبل أمر غير ممكن لا يصدقه إلا الله. قال ومن اجتماع الوجود والعدم، لا، اللي ما يقبل الوجود والعدم أعظم امتناعا لشيء نقول إنه موجود معدوم بأنواع. ولهذا قال ومن اجتماع الوجود والعدم. وذكر المؤلف ثلاث أشياء. الآن ذكر شيء لا يقبل الوجود والعدم. ماذا لا يقبل الوجود والعدم؟ أي لا يصح أن نقول إنه موجود ولا إنه معدوم، وهذا ممتنع ولا غير ممتنع؟ ممتنع؟ نعم ممكن. يعني ما نشيء نقول إنه لا موجود ولا معدوم، ما نشيء نقول هذا. يعني في شيء قابل للوجود والعدم، قابل للوجود والعدم لكنه ليس موجودا ولا معدوم. نعم، مقابل لكنه غير موجود ولا معدوم. أي أعظم امتناع؟ أو الذي لا يقبل أن يكون موجودا معدوما، الذي لا يقبل أعظم امتناع، وهذا المثل الثاني. ثالثا أن نقول يقبل الوجود والعدم وأنه موجود معدوم، هذا ممكن أيضا ولا ممكن؟ يعني ممكن أن نقول لشيء إنه موجود معدوم، هذا ممكن، أليس كذلك؟ لكن مع ذلك الصورة الأولى وهي الذي لا يقبل الوجود والعدم أعظم امتناعا من هاتين الصورتين، مع أن كل الصور ثلاث كلها ممتنعة. ولاحظوا أن الثلاثة دولة يقولون إن الله لا موجود ولا معدوم، وهم معناه يمكن أن يوجد ويعدم ويتصف بالوجود والعدم، ولكنه لم يكن كذلك، بل يقول إنه ممتنع أن يكون موجودا ومعدوما. وهم يرون أن الله لا يقبل أن يوصف بالوجود والعدم، لا يقبل أن يوصف بالوجود والعدم، فهو لا موجود ولا معدوم. فالصور أرجو تنتبه، وهذه المسألة الحقيقة حين نقول الكتاب هذا صعب عليكم، حين نقول لا موسع يجب أن نكون مفاهيم. هذا الآن عندنا بالنسبة للوجود والعدم ثلاث صور، ولا لا؟ الصورة الأولى أن نقول هذا الشيء غير قابل للوجود والعدم، هو غير قابل إطلاقا لأن يوصف بوجود أو عدم. هذه الصورة الثانية أن نقول قابل للوجود والعدم لكن لا يوصف بهما، قابل أن يوجد أو أن يعدم لكن لا يوصف به. أي نفهم يعني الثاني ولا الأول؟ الثاني، لأن الأول نقول غير قابل
لكن هذا نقول قابل إلا أنه ليس موجودا ولا معدوم. الثالث أن نقول إنه قابل للوجود والعدم لكنه موجود معدوم، نعم. هذا طبعا الآن أخلاقنا تكون شوي إن هذه صور ممتنعة وهي ممتنعة حقيقة، لكن بعضها أعظم امتناعا من بعض. ونحن نقول هذا موجود معدوم ممتنع، لكن أهون من أن نقول لا موجود ولا معدوم وهو قابل لذلك، وأعظم منهما أن نقول لا موجود ولا معدوم وليس قابل للوجود والعدم، وليس قابل للوجود والعدم. هذه الصورة الأولى التي قال أنها أعظم امتناعا مما بعدها. نعم. هنا يريد أن يثبت أن قولهم أعظم ما يكون من الامتناعات، أعظم ما يكون من الامتناعات، لأنهم يقولون إن الله لا موجود والمعدوم، يعني غير قابل لأن يوصف بالوجود أو العدم. هذا معنى قول لا موجود ولا معدوم. طيب، وأعظم أيضا من نفيهما جميعا. مش نفي الوجود، نعم، نفي الوجود والعدم، لكن مع وجود القابلية. هم نفي الوجود والعدم مع عدم وجود القابلية، لأن مع عدم وجود القابلية هي الصورة الأولى. فما نفيت عنه قبول الوجود والعدم كان أعظم امتناعا مما نفيت عنه الوجود والعدم. شكلت لأن ما نفيت عنه الوجود والعدم صحيح أنك أتيت بأمر ممتنع، لكن إذا قلت هذا الشيء لا موجود ولا معدوم وهو قابل لأن يكون موجودا ومعدوما فهو أهون مما إذا قلت هذا الشيء لا موجود ولا معدوم وهو غير قابل للوجود والعدم. ولهذا قال المؤلف وما نفيت عنه قبول الوجود والعدم كان أعظم امتناعا مما نفيت عنه الوجود والعدم. والكل منهما ممتنع. وإذا كان هذا ممتنع في طرائق العقول هذا الإشارة إلى أقرب شيء. وش اللي هذا ممتنع؟ نفي الوجود والعدم، نفي الوجود والعدم. إذا كان هذا ممتنعا في طرائق العقول كان كذاك اللي هو نفي قبول الوجود والعدم أعظم امتناعا. أتصوركم من مثل الآن ولا نبي أنك للذات التطريق؟ الصورة الآن عندنا 3 صور. صورة يقول إن الله لا يقبل أن يوصف الوجود والعدم الواحد. الصورة الثانية ما قالوها لكنها صفة فرضا عقليا، يقول إن الله ليس موجودا ولا معدوما ولكنه قابل لأن يكون موجودا أو معدوما. قابل لكن الواقع ليس موجودا ولا معدوما. الصورة الثالثة أن يقول إنه قابل للوجود والعدم واجتمع فيه الوجود والعدم أو انتفع عنه الوجود والعدم وهو قابل له. فهذه الصورة الثلاث أيها أعظم امتناعا؟ الأولى أن نقول ليس قابلا للوجود والعدم، ليس قابلا. طيب نفي الوجود والعدم هو ممتنع في العقل والعقل. نفي الوجود والعدم يعني أن تقول عن شيء إنه ليس موجودا ولا معدوما، ممتنع عقلا. إذا كان هذا ممتنعا عقلا فامتناع الأول اللي هو عدم قبول الوصف بالوجود والعدم
يكون أشد امتناعا. يقول فجعلت الوجود الواجب الذي لا يقبل العدم هو أعظم الممتنعات، وهذا غاية التناقض والفساد. كلام المؤلف رحمه الله جيد واضح معقول، وهو أن هؤلاء الفلاسفة يقولون إن الله سبحانه وتعالى ليس حيا ولا ميتا، وليس قادرا ولا عاجزا، وليس جاهلا ولا عالما، وليس موجودا. هذا غريب، وليس موجودا ولا معلوما، وليس موجودا ولا معلوما. كيف هذا؟ نعم، لأنه ليس قابلا أن يوصف بذلك، ليس قابلا أن يوصف بذلك، مثل ما أن الجدار ليس قابلا أن يوصف بأنه أعمى أو بصير، كذلك الله تعالى ليس قابلا أن يوصف بأنه موجود أو غير موجود. فهمتم الآن؟ كلام هذا هل ممكن ولا غير ممكن؟ ممكن غاية الامتناع. نعم، وذلك لأن قلب النقيضين أو اجتماع النقيضين أو عدم قبول الشيء باجتماع النقيضين أو ارتفاعهما أمر ممتنع. قلب النقيضين ممتنع، واجتماع النقيضين ممتنع، ولا لا؟ وأعظم منه امتناعا أن نقول بأنه لا يمكن قلب النقيضين ولا جمع النقيضين. فقل لك أن نجعل الشيء الواجب شيئا مستحيلا. مثال ذلك الوجود والعدم نقيضان، أليس كذلك؟ لو قلت هذا الشيء لا موجود ولا معدوم ممكن ولا لا؟ طيب لو قلت هذا الشيء موجود معدوم ممكن ولا لا ممكن؟ طيب لو قلت هذا الشيء لا يمكن أن يكون معدوما موجودا ولا يمكن أن يكون لا معدوما ولا موجودا، يمكن ولا لا يمكن؟ هذا أعظم لأنه غير قابل أن يوصف بالوجود والعدم، فهذا أعظم امتناعا مما يمكن أن يوصف ولكنه لم يوصف. طيب الآن أقول لك مثال في بيتك، إذا قلنا مثلا فلان عالم، فلان عالم، هذا ممكن ولا لا؟ طيب فلان جاهل، طيب فلان لا عالم ولا جاهل، لا يمكن ولا لا؟ فلان عالم جاهل، لا يمكن. إذا كان الجهل هنا مثل العلم المستقيم. إذا قلنا فلان لا يقبل أن يوصف بالجهل والعلم هذا أشد من الأول. معناه أنك جعلت الشيء المستحيل واجب الوقوع، جعلت الشيء المستحيل واجب الوقوع، وجعلت واجب الوقوع أمرا مستحيلا. فهؤلاء جعلوا أن الله سبحانه وتعالى وصفوه بأمر لا يمكن أن يوجد، وهو أعظم الجماعات، وهو أنه لا يجوز أن يوصف بالوجود والعدم. نعم. لا هذا جهل نسبيا، هذا جهل. ولهذا قد يقول هذا عالم جاهل، يعني عالم بالشرع جاهل بالعربي إذا لم يتفق. ولهذا نقول لكم جاهل بما هو عالم، جاهل بما هو عالم. طيب قال وهؤلاء الباطنية منهم من يصرح برفع النقيضين الوجود والعدم. شلون برفع النقيضين؟ كيف يقول؟ ولا موجود ولا معدوم، ورفعهما كجميع رفع النقيضين كجميع. يعني ماذا إذا قلت لا موجود معدوم ولا معدوم؟ مثل قوله
هو موجود معدوم. ومنهم من يقول لا أثبت واحدا منهما. شلون يعني؟ يقول لا أقول لا موجود ولا معدوم ولا أقول موجود معدوم. ما يثبت لا هذا ولا الإثبات ولا النفي. وما نحتاجه لك هو. منهم من يصرف برفع النقيضين، مثاله لا موجود ولا معدوم. ويقول مؤلف رفعهما كجميعهما. وش مثال جميعهما؟ موجود معدوم. موجود معدوم، هذا الشيء موجود معدوم كلاهما معدوم كمان. ومنهم من يقول لا أثبت واحدا منهم. ومن يقول معروف على قول من يصدق معروف. ومن يقول لا أثبت واحدا منهما، ثم لا أثبت واحدا منهما يعني ما أقول لا موجود ولا معدوم ولا أقول موجود معدوم. أصل ما هو شيء. قال المؤلف امتناع عن إثبات أحدهما في نفس الأمر لا يمنع تحقق واحد منهما في نفس الأمر، وإنما هو كجهل الجاهل وسكوت الثابت الذي لا يعبر عن الحقائق. يعني مثلا يكون يكتب يقول ما أقول هذا ولا هذا، امتناع هل يمنع تحقق واحد منهما؟ لا. إذا يكون هذا مثل الإنسان الجاهل يقول ما أقول، أو مثل الإنسان الثابت وكون يقول بأمر لا بد أن يقول به ما يمنع التحقيق. ولهذا قال لا يعبر الثابت الذي لا يعبر عن الحقائق. فصار الآن عندنا الباطنيين يقول انقسموا إلى قسمين. منهم من يصرح برفع النقيضين، ويقول ابن تيمية رحمه الله إن رفعهما كجميع بما أنه ممكن. ومنهم من يقول أنا لا أثبت واحدا منهما. مش معنى لا أثبت واحدا منهما يعني لا أقول برفع النقيضين ولا بجمع النقيضين. لا أقول برفع النقيضين ولا بجمع النقيضين. فلا أقول لا موجود ولا معدوم ولا أقول موجود معدوم. قال بك رحمه الله وهذا امتناعه عن إثبات أحدهما في نفس الأمر لا يمنع تحقق واحد منهما في نفس الأمر. يعني كون يمكن يقول أنا ما أقول هذا ولا هذا ما يلزم منه أن يكون نافيا للجميع. يعني الإمام يمكن يتحقق تداهل لو يقول أنا لا أقول، يحيى الإمام يقول وإنما هو كجهل الجاهل والسكوت الثابت الذي لا يعبر عن الحقائق. وإذا كان ما لا يقبل الوجود ولا العدم أعظم امتناعا مما يقدر قبوله لهما مع نفيهما عنه كما يقدر لا يقبل الحال ولا الموت ولا العلم ولا الجهل ولا القدرة ولا العجز ولا الكلام ولا الخرف ولا العمى ولا البصر إلى آخره أقرب إلى المعلوم إلى آخره. الظاهر من صواب العبارة كما يقدر أنه أو كما يقدر أن لا يقبل هنا يقول لعلها أن لا يقبل. يقول المؤلف وإذا كان ما لا يقبل الوجود ولا العدم أعظم امتناعا مما يقدر قبوله لهما مع نفيه معا. شو معنى نفيه معا؟ لأنهم يقولون لا موجود ولا معدوم فما يقدر أن لا يقبل الحياة ولا الموت ولا العلم ولا الجهل ولا القدرة ولا العجز ولا الكلام ولا الخرف ولا العمى ولا البصر ولا السمع ولا السمع ما يقدر ما يقبل هذه الأشياء أقرب إلى المعدوم الممتنع مما يقدر قابلا لهما
مع نفيهما عنه. لا ما لا، لأن هذول غير الوجود والعدم. الحياة والموت عند الفلاسفة غير الوجود والعدم، لأن عندهم الحياة والموت ما يوصف بهما إلا من كان قابلا، وعندهم من وجود من ترفع الحياة والموت عن الجدار، لأنه لا يقبل الاتصال بهما وخلاف الوجود والعدم. كذلك العلم والجهل. العلم والجهل يمكن اتباعهما ولا ما يمكن؟ نعم بالنسبة لله لا يمكن اتباعهما، لكن بالنسبة لما لا يكون قابلا لهما يمكن اتباعهما، ولا القدرة ولا العجز مثل أيضا. نعم هذه بالنسبة لله لا يمكن، لكن بالنسبة لما لا يقدر قابل لهما يمكن. ما هو الأفكار عاجز ولا قادر. كذلك أيضا الكلام والخرق، هذا بالنسبة لما لا يكون قابلا، يعني لما يكون فيه متقابلين تقابل العدم والملكة ممكن أن يتبع، ممكن هو يقال لا يتكلم ليس بأخذ ولا مختلف، لكن بالنسبة لله لأن العمى والبصر نفس الشيء، السمع والبصر والسمع نفس الشيء. المؤلف ما أعاد يعني كلامه بالأول وشوفه بالوجود والعدم، والوجود والعدم في اتفاق العقلاء أنه لا يمكن اتباعهما ولا اجتماعهما اتفاق العقلاء، لكن مسألة الحياة والموت والعلم والجهل يمكن يجي واحد يقول إن تقابل هذه الأشياء وفي تقابل سلب وإيجاب ولا عدم الملكة، تقابل عدم الملكة. وعلى هذا إذا كان تقابلهما تقابل عدم وملكة يمكن أن يرتفعا عما ليس بقابل له. طيب يقول رحمه الله ما لا يقدر قابل للحياة والموت أقرب إلى المعدوم الممتنع مما يقدر قابلا لهما مع نفيهما عنه. أرجو الكتاب. إذا قلنا الجدار لا يختلف عن الموت والحياة ما يمكن نقول بأنه حي ولا ميت. لماذا؟ غير قابل لهذا الوقت، غير قابل لهذا الوقت. لذلك الإنسان يمكن أن يوصف بالحياة والموت، يمكن أن يوصف بالحياة والموت. فأيهما أعظم امتناع من شيء يقول هذا غير قابل لهذا الشيء، أو هذا قابل له ولكن يرتفع عنه؟ يقول المؤلف إذا قلت إنه غير قابل هذا الامتناع بالنسبة لله مما إذا قلت إنه قابل ولكن مرتفع، وحينئذ تنفيهما مع كونه قابلا لهما أقرب إلى الوجود والممكن، وما جاز لواجب الوجود قابلا وجب له بعدم توقف خلافه على غيره. المعنى أن نفي هذه الأشياء المتقابلة عن الموصوف مع كونه قابل لهما أقرب إلى الوجود والممكن من تقدير أنه ليس بقابل له، لأن حقيقة الأمر أن كون الشيء ليس قابلا